ها صلاح، شو البارحة؟ رقم 1؟ اشي زين؟ رقد زين؟ ترقد وايد انت ولا شوية؟ لا شوية. شو؟ اريد انا. شو تريد؟ تلسني؟ على ايه؟ تبي تيلسني؟ ايه ما على اول هني. هيه اول اليوم ما خليت علي يجلس عند دارك، بعيد جالس. ايه. احسن؟ ايه. ممنوع. اقعد جنبك بس ما تكلمني. ليه بقى؟ لا صلاح لا تسوي الحركات هذه. لا. انا زي اخوك. عندك اخو ما صار انت؟ ما بغل. قول له ما اعرفش ابويا كان بيروح فين. روح طيارة. البارح النت كان ضعيف خاري، وكل ما صورنا ما طلع يصير. يوم جينا الفندق صار يعني، وما ادري شو الحل، يعني النت عندهم الارسال ضعيف. شوف طلع طيارة بس الدوم ان شاء الله. يعني في الطيارة ما تبى هذا، تبى كندوره. ايه تحكي صح؟ انت تعرف شو هذا؟ ايه الكبير ده؟ يقول لك الله يعيفك صلاح عيب. انت بتوصف ورده ولا فله؟ ليه فرحان قوي عشان حشرت كتير. لا ما حشرت براك. ما تبي لي لا بابا. على يداده ان شاء الله ان شاء الله. نبي لا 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 خبوه. انزين يعني اول ما ان شاء الله ان شاء الله على الفاضي ان شاء الله. 2 اكس. زين بس هذا عليك. ايه؟ بس عليك. ليه في ايه؟ في ايه هذا اللي شو ليه؟ ده عسل وزبده. انزين بتاكل كل ده؟ كل ده سندوتش جبنه وسندوتش عسل وبعد خلاص بعد لحد ما انزل افطر بقى. صلاح شو تسوي؟ لحظة دقيقة يلا. لحظة دقيقة ثواني كلمة، طب كلمة اسمها علشاني. الحين تعرف وين بنصير؟ terminal 21. terminal 21. انا خله ياكل يا غلبان. تيشيرت يجنن عليك يا علي. بس مش عاجبك انت. مع المساجين. نفس العربية عندنا. صراحة خيخ. وين خيخ؟ شو هذا؟ ايه شيخ مالهم حبيبي. هي ابو ما انت هذا هو زين ادري. لا ده عرفوا ان انت جاي صلاح منو جايينهم؟ هم كل ده علشانك انت. شوف كثير. ايه والله لا يلطمك لطمه. اليوم هذا عندهم العيد الوطني مال امريكا. لامريكا هنا؟ اي والله. طب ازاي؟ السفارة محتفله. حلو ازاي؟ كل ما اروح مكان يبقى فيه اعياد وخراب بيوت وحرايق وكوارث وزلازل. عالم والله. يا ابوي قدام فندقنا محتشرين حشرتهم وحده. كلها ابوي شرطه ودنيا وعلم وخبر. كلها حسب عيد، كلها ابوي العالم كلها جاية لهم مسيرين. اقول لكم انا ما اجلس الا في المكان اللي ولايتي. اي والله. وايد الفنادق وايد الدنيا اللي فيه الصليج ولا والاشياء غير الانتر كونتيننتال روحه. فندق الانتر كونت روحه رزه، يعني رز وسيرته وييته وعلم. اقول شيء ها في منتهى الروعة، شيء فنان يسدك اللي قدامها على ما تشوف من تظهر من الانتر ها تركب الدري هذا يركبك على المشايه هاي وتتلي الدنيا هاي كلها مشي فوق. صلاح مشتط اليوم كله يبى يربع يوم بيمشي ويعرق، ونبى نسير نسيد بنتمشى وكل ركيض. شو صلاح؟ شو صلاح؟ مش مكان عجلنا محطتين وبنوصل. كل الطريق اذا تسير تاكسي ياخذ على الاقل 45 دقيقة او ساعة، لكن تسير بالقطار 3 دقائق الى 5 دقائق. هذا المول اللي نحن الحين جايينه اسمه terminal 21. كل مول هذا ها. كل دور من الادوار في المول هذا عاطين اسم معين، مثلا لندن، باريس، جنيف، ميونخ، كل العواصم، كل هالعواصم الاوروبية ها. والقطار مرة في وجهه، ما يحتاج تركب تاكسي. ان سرت تاكسي يبارك ساعة. والقطار بالدقيقة، في الساعة 60 قطار، 60 قطار يتحركن، واحد محمل واحد منزل. يوم يقول لك معلي وسنان، هذا الهن المعلي والسنان، واحد ساير واحد جاي، واحد ساير واحد جاي، والدنيا مطرجه. يا رب يا صلاح اليوم متعصب. متعصب على قولة علي، متشلوط متشلوط تشلويط. فضحنا، فوز عنا على طول بيفهمونا. يسار يسار، ايه كل حد يمشي بحال سبيله. والله ما حد يقول حق الكلب سي، ما حد يقول حق الكلب سي، كل يمشي بحال سبيله، ما حد درابك. كنت متلبس ولا متروح متعطر ولا ساير منهج، والله ما حد درابك. شوف العالم حق صلاح، ها تقول له سلام اول ما تدخل في شوف هذا مثلا اسطنبول، خيبه والله. اي والله ما يفوي هنا الا اسطنبول. لا والمشكلة اني قايل حق علي لا تشغل نفسك بالتليفون، الحين ترى بشيل التليفون عنه ولا بيشوف. متفاهمين ومتفقين، قايل له ما تشغل نفسك عن اي شيء في صلاح، ما تسوي اي شغله الا تحط عينك على صلاح. صلاح شو تريد الحين انت؟ ايوه صغير، لا دب، لا لا دب، لا يدب صغيرة، حد هنا يعني صغير. طبق على انا حبيبك، بوس حبك بوس. حرام صلاح مسكين، درجة ما تحب علي؟ صلاح تبانا نجيبه مرة ثانية ولا لا؟ ما يبغيك تجيب مرة ثانية أبدا، حتى صلاح بغض. أنا زعلان منك أنا. صلاح يزعل، صلاح يزعل علي؟ على البوسة. ما يزعلش مني. ها صلاح شو؟ ها؟ شو صلاح؟ ايه يا علي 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 لا تجنن الفقير. اجلس اجلس صلاح، خلي ولي خلي ولي. انزين انت شو اسمك؟ عليا الفلاسية، انت عليا، انت فلاسية عليا؟ زادت فنانة يا مايا، البفلاسة كلهم فنانة، كلها توني ما شي رمسة يا امي. ها؟ شو؟ قولي اي شيء. قولي اي شيء، مو بطايع ترمس. اسمها شيخة، سمتنها شيخة على حرمة حمدون. ايه ايه ما شاء الله ما شاء الله. انزين ما بتقولي لي شيء؟ تحبيني؟ بوسه؟ ناقمتني كانكم. صلاح شفتن؟ كلهن لك هاي كل لون. شاطر صلاح. بعد؟ This is all؟ علي علي شل الشنطة، شل الشنطة عن صلاح. حبيبي لا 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 هات بوسه، هات بوسه. مش عارف مش مهاني، بس كل شوية اخدهم من ايدي، اخدهم واروح بيهم. يا دريبك ما يبغى انا رمسه. مش مديني الامان خالص. زين شو اسمك انت؟ انت؟ انت ها وانا ما ابغى خواتي يصورن. بصورها بصورها الدب كل ادب. غرب والله. اس كذا. يلا يلا ما تودر السرقة، ما يلا شيء صار يعني ما تودر هالطبيعه. يلا يلا فضحنا فضيح. الحمد لله. وين صلاح؟ شيء حقك، شيء حق علي، شيء حقي، شيء حق اسد، كله بتاع ها؟ كله بتاع صلاح، كله هياخد صلاح. حق منو تباهن؟ خدم انا خدم. حق الخدمات؟ كلهن ولا وحده بس؟ كله. كلهن بتاخذ لهن؟ زين صلاح؟ حنين حنين؟ قلبه عطوف، حاسس بالناس. تجيب لي الخدامين من مالك يا صلاح؟ اكيد من مالك فلوسك انت؟ بعدنا ما زلنا لين الحين. هذا سيرنا تونا واصلين الحين من هاي الساعة، تونا واصلين هالمكان terminal 1. هذا عاد يوديك level 1 مال لندن. ها. كل ما يختص في لندن وديكوراتها وتراثها الداخلي كلها كل حاطينه عندهم، كل ديكورات لندن. صلاح شو عيبك؟ شو اللي تبغيه؟ ابيض ابيض. شو ابيضه؟ وين؟ ها ها اشوف انا وين منهن؟ هذا ابيض؟ اشوفه. شو اللون هذا؟ خزان. اخضر. زين يلا. اللون ده بقى ايه؟ ابيض. ده ابيض، ده هتنسيني الالوان. ده ابيض، ده موف، وده مويه. ايه؟ ده كحلي؟ ده كحلي؟ نسيتني الالوان خالص. ده اخضر، وده عجبك؟ ده عجبك؟ ايه. لونه ايه طيب؟ لون صلاح؟ بيج. بيج. هذا بيج صلاح؟ ابعد ما يكون عن البيج. يا ربي لك يا صلاح. سوي لنا discount. Discount. قولها discount. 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 ما طاحت حبيبي، مناحسه. Please يا حاجة. ما في. انت يا حاجة يعني عارفه هقول لك ايه؟ اللون ده ابيض. يا رشانه. سيبي اللي بالنا ردي عليا. ده ما في، نطقتي بالعربي دلوقتي. انت منك ربنا فيك يوم. تيشيرتات double X ما في. هو كله ما في، ما في. قطعت المايه من بيتكم. ما في، ما فيش خالص. كل اللي انا عايزه ما فيش. انت قصيرة، شوف فيك يوم. انت يا بنت فين بقيتي؟ يا بنت انت هتخلصي كده. صح. شو تقولها؟ ايه انا ايه؟ انا مجنون؟ انا مجنون انك لخبطك. اوعى يا اخوي. عدي حق علي، عدي عدي يا اخوي. خلاص انتهت زيارة Terminal 21. علي لسه عند دار صلاح يا علي. يا صلاح؟ ايه. لا ما فيش مكان. يا الرجال اللي قطة في المطعم وسلم علي هو وربيعة هذا الرجال. الله يطول في عمرك يا ابو. وعمرك هذا ابوي. شو اسمك انت ابوي؟ محمد. والله والنعم. الله يسلمك. هذا المول عادة على هالريال، هالريال الله يحفظكم. اقول يا اخي كني اعرف مشبه عليك على حد. قال لي انت تعرف الاهل؟ قلت له خير الاهل وهالنمونه بياض ما شيء عندنا. ابيض وايد. اي ابيض وايد بالقو. اعرف الاهل، تميت اجرب الذاكرة، اجرب الذاكرة، بغيت اتذكر عقب اتذكر. قال لي انت تعرف الدكتورة سعاد لطفي. سعاد لطفي قبل شفت الدولة انه نفس الوي، لا هي البشرة نفس البشرة، لكن هيك بلي لحية وهذا الرجال بلحيه. اي والله سبحانك يا رب. ابوي هذا الرجال اسمه سهيل لطفي، اخو الدكتورة سعاد لطفي، اخصائية البشرة الفنانة اللي اخر وديك شايفينها في الهرز. على فكرة حس نفس حس اخته في بحه. كلهم كلهم. انت شو اسمك؟ كلهم. ها؟ كلنا البيت وعماتي وعمامي. ما شاء الله. سلام، شو هالابتسامة؟ فظيعة. امر يا حق علي، امر. عشان قاعد معاك بس يا ابو محمد. يا يثبت كذا. علي الجداوي يرحب بكم من بانكوك، بلد الحرية. بانكوك كمان؟ بانكوك ماشي. وبعدين؟ هي بانكوك. 5 في هالتوك. والله غاوي البلاد يعني، غمض برج ولأن يا المطر، غمض وبرج ولأن حفت الدنيا. شو بقول لكم؟ تظهر الشمس وتغيب وتجي المطر ويجي دقيقة. عندنا وصلنا. حفصوا إيلات بعد. يلا كله تمام. انت سايب انت بقى كل الشنط وجيت على شنطه البيت دشيتها في الارض. يلا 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 يلا. صح كده؟ يعني فهمت انت بقى. عايز فلوس؟ انت كسرت البيت مفيش فلوس. يلا بينا. يلا واحد. شنطه البيت. هذا فندقنا الهدوء اللي في الدنيا كله فيها. بص بص. هس هس على قولتك. صاحي ولا حد نايم. يلا عدي يا اخوي، عدي عدي عدي. السلام عليكم. منور يا حق علي.